كطباخ أحب كل النكهات الجديدة، أحب المكونات الغريبة، وأحب البساطة عقب الطبخ في المطعم طول اليوم. فسويت لي مطبخ خاص للتجارب الطبية بعيد عن طبخ المطعم. حياكم على الطابق الخامس. حطينا سؤال على حسابنا في انستغرام انه شنو عندكم في الثلاجة. سبب ان حطينا هاي السؤال نبي نعرف شو اللي موجود، نبي ناخذ الاشياء اللي موجودة عندنا في الثلاجة عندكم في الثلاجة جبناها هني. خذينا واحد من الكومنتس اللي كان موجود اللي هو من بيت الخالدي، قال عنده دياي، عنده بصل، عنده واللي عجبني انه قال انه عنده فليفلة حمراء. فخلينا محمد يتصل في الخالدي ويسأله شنو اشياء ثانية موجودة عندنا عنده هو في البيت. فشنو كان عنده؟ كان عنده بصلتين بس وأولو مرة من يبها الالو ما يبنى الالو، بس كان عنده دياي صح، كان عنده اشياء ثانية. فاحنا جبنا المكونات اللي هني. فكان عنده الفليفل، عنده الدياي، عنده ليزر، عنده بصل، عنده طحين، عنده زبد، عنده جبن، وعنده حليب في الثلاجة، والزيت والبهارات اللي موجودة عادة في البيت. فاحنا بنشوف شو نقدر نسوي في هالاشياء اللي عندنا وشلون نقدر ناخذها ونطلع منها اطباق ثانية. كمثال، بسبب عندنا بصل يزر والفليفل والدجاج نقدر نسوي مثلا مرقة. المرقة بتكون شيء سهل ان الواحد يقدر يسويه، بس احنا بناخذ على عاتقنا ان نجرب شيء جديد. فاول شيء بناخذ الدياي بنقصصه. انا قاعد افكر اني باخذ الدجاج وبحمسه مع الخضار وبحشيه داخل الفليفله وبنسوي مثلا معاه صوص بشاميل. عندي سؤال، تفضل. الدياي هاي بس صدور ولا؟ هذه بس اسلوب، بس يعني احنا في البيت عادتنا غير المطعم، الواحد يقدر ياخذ راحته باللي موجود. انت عندك ديايه كامله سوي ديايه كامله، يعني اقدر انه انا اقطع الدياي فخذ وسادة اللي تبيه. احنا شوف في المطعم احنا عندنا وصفات لازم نمشي عليها بالضبط صحيحه، بس في البيت الواحد امبروفايزز على كيفه يسوي اللي يبيه. يعني انا ادش المطبخ ابطل الثلاجه اشوف اللي موجود وابتدي اطبخ. اللي موجود كان بيها، ما كان موجود نمشي عليه. صح، فاول شيء بالعدو عليه بنقصبها بنقصص الدياي. في سايز معين حق السايز اجين مره ثانيه، بس بسبب انه انا بحشيها مع مكونات ثانيه فافضل ان اقصصها مكعبات اصغر. كل ما صغرنا الاشياء بتكون اسهل في الطبخه واسرع. مع ذلك نقدر نحط اشياء ثانيه داخل الفلفل. زين عندي سؤال، انا مو عارف، انا حن حقي مثلا بساوي حقي بروحي. اي نعم. كم صدر دياي استخدمه؟ كم قطعه دياي استخدمه؟ هو بكل بساطه انت ايش تبغى تاكل؟ هل انت انا كني طير لا انت كأنك طير استخدم لك مثلا نص صدر، والله صدر واحد دياي بيكون كفايه انك تقدر تاكل. بس مثلا خلينا نقول بتطبخ حق البيت، تحسب كم من واحد في البيت. والله مثلا انا عندي 4، فانا عندي 4 في البيت بستخدم 4 فلفلات اني ابي احشيهم. بالتالي قاعد يعني حتى الخضره احسبهم بالضبط، لازم تنحسب. فانت عندك الفلفل، عندك 4 اشخاص تقول والله انا الوالد بياكل فلفله، الوالده بتاكل فلفله، واخواني بياكلون فلفله، كل واحد واحد. فهاي اوريدي انا حسبت انه 4 ولا 5 اشخاص حق كل واحد. وبعدين عندي البصل، ايش كثر انا احتاج بصل؟ والله مثلا اقول كل صدر دياي بحط له بصله واحده، كل صدر دياي بحط له يزرتين. فانت تحسب مثلا اهلك يحبون الخضره في الاكل فتقدر تزيد لهم الخضره، اذا ما يحبون الخضره اكثر في الاكل تقدر تعادل بينهم. بالضبط، عادل بينهم الخضره وتعادل الريسبي. وانت تجرب اخر اليوم شنو يطلع معك بالضبط، شو يطلع معك. وانت عاده في البيت عارف يعني الدياي شيء ثاني واللحم بعد شيء ثاني ولا نفس الشيء كله؟ هو شوف، يعني احنا اليوم احنا قاعد نجرب وصفه ما جربناها، فاحنا قاعد نجربها مثل ما هي جاتنا شنو المكونات اللي موجوده عندنا في الثلاجه. اذا انت متعلم على وصفه واحده خلاص انت ثابته عندك المقادير، ثابته عندك الامور، تعرف مثلا ايش كثر عيش، ايش كثر بصل، ايش كثر دياي، ايش كثر. عاد ان شاء الله يذوق منها ذي
ان شاء الله الحين عقب اللي هو شوي شنو اسمه؟ والله قلنا بنسوي دياي مع فلفل محشي بالدياي مع بصل وجزر ايه وبشاميل. اوكي. فهاي عندنا الدياي، هاي صدر واحد قطعناه. اوكي. من الكميه لو تشوفوا قدامنا هاي كان صدر عود، فاتوقع هاي هذه انا حن اللي انت بتطبخها وانا بدي لي بس. ان شاء هل الله هذه كوفي بس؟ هذه اتوقع مع الخضره اللي تكون موجوده هاي كافي حق شخصين، اذا مو حق كافي حق 3 اشخاص. اوكي. صدر واحد ديال لان حط في بالك بنحط خضره بعد موجوده في المقهى. بنطلع هني فرن، هاي فرن بورتبل. بنحط زيت زيتون، اوكي. اكل بس نغطي. هلا وانا بسوي. يلا. وانا نشوف مثلا عندي الحاسبه، اقول والله هذه حق فلفله واحده، هذه حق فلفله ثانيه، وهذه حق فلفله ثالثه تقريبا. نسخن. سويتها عادة. لا جيد ممتاز. شوف انت في البيت ما في شيء غلط، الواحد يقدر يسوي اللي يبيه على كيفه، ما في ان شيء هاي صح صح ولا شيء هاي غلط. غلط. اخر اليوم انت اللي بتاكل، انا لان انا اخاف. انت اللي بتاكل، انت اللي بتنضرب فيه. فسوى عدل، سوى من قلب، واستانس وانت تطبخها بتطلع لك الطبخه ممتاز. باذن الله. فبنحط الدياي، ناخذ نقفشه. اول غلط سويته اني ما نطرت ان الدهن يسخن، لانه واحد يمي وايد يسولف. عودي انت كنت عودي. عادي، عودي هو يعني. عادي. افضل انك تسخن طابه اوكي. لين الدهن يسخن، وبعدين نضيف تحرك الدياي بالضبط، بعدين نضيفه. زين يدخل. اخلط. يلا هذا قمه. انا بروح اغسل يدي وندخل. ها؟ احك واحترق. اوكي. ها؟ اوكي لا بس انه احترق. ترى تو الناس عليه. اهم شيء الواحد يغسل يده عقب ما يجيس دياي الني، لان الدياي الني حياك انا اخاف احرقه لانه انا عقب باكله. ما عنده إشكال. زين مثل ما تشوف الدياي قاعد يبتدي يرطبه الحين ابيض، لونه ابيض. قاعد يصير ابيض. انا لا ملحته لا حطيت فيه شيء، ما اشوف كان العاده اشوف الوالد انك تحط فيه بهارات وهاي يعني هو اذا تقدر تملح الحين، مو بغلط انك تملح الحين، بس اذا ملحت في هالدقيقه بيبتدي الماء يطلع من الدياي وبيصغر حجمه. احنا نحاول نخليه طري قدر المستطاع. وانا بحاول اطبخه مرتين الدياي عشان احافظ على ليونته. فالحين هذه اول نحاول بس نعطي الدياي لون. مثل غير لون. قاعد يتغير، تشوفه انت مثل ما تشوفه طري. شوفه شلون كنا لين يبين. فهاي لحم انطبخ داخل، الحراره قاعد ترتفع فيه. عندي سؤال. تفضل. انا الحين اشوف الجيم ما اعرف متى اقصر عليه متى اطور عليه. اوكي احنا الحين نبي نطبخ الدياي او اللحم، فنحتاج حراره في البدايه قويه. اوكي. اذا بنطبخ على مده طويله نبتدي بحراره قليله، اذا مده قصيره نبتدي بحراره عاليه. شنو يعني تتاكد؟
تسكر الله يسلمك، يعني انت الحين الطابخه خلصتها. اوكي. يسكرون عليه هذه ويخلونه انه ياخذ الطعم كله يختلط مع بعض. هاي تسكيره الاكله. انا تعرف ساعات ممكن يعون مثل انطر. قال يتذكر. بدا الدياي يتغير لونه، بدا يصوفر. نخليه بعد تقريبا 3-4 دقائق ياخذ لون. عندنا الليزر، عندنا البصل، وعندنا الزبد. ليش ما نحط الزبد؟ عقب شوي. ليش تستخدم الزبد؟ الزبد يعطيك تكشر، يعطيك لمعه في الاكل غير عن الدهن، ويعطيك طعم. الزبد كل ما طبخته تقريبا الزبد ثلاث نكهات يعطيك. يعني انا ساعات اروح محلات اي نعم. يسوون لنا زرار دائما يحطون فيه اللي هو الزبد. هو الطبخ انت شغلتك كطباخ انك تزيد النكهه، فاي شيء قاعد يزيد لك النكهه مرغوب فيه. اوكي. الدهن عامه ما في نكهه، ما في نكهه بالضبط. وانا الحين مثل ما تشوف سوينا الدياي بدا يصير لونه ذهبي. انا ببتدي اشيله من الطاوله. شلناه من الطاوله. اوكي. والحين في نفس الطاوله ما ببدله، باخذ بصل. ايش قد؟ يعني هذه الحين هذه مقاصه. هنا الضعف كم بصلات تقص؟ انا الحين تقريبا حطيت تقريبا بصله كامله صغيره. اوكي. يعني حجمها تقريبا بالضبط. وعندك يزر، هاي تقريبا نص ولا ربع يزر. اوكي. زين. لانه هو بيكون حاجي بس فاهم؟ فبعض قد رقوا بصل. مرة ثانية انت لازم تقدر، يعني انا مثلا خلينا نقول انا احب اليزر زيادة فبزيد يزر يعني زيادة. يعني يعتمد بعد حتى اذا مثلا احب مثلا البصل احب زياده فازيد نعم. من البصل. بالضبط. يعني شوف الحين مثلا بدا يتلاصق كل شيء، يصير له كراميلايزيشن بسبب الحرارة اللي كانت موجودة عالية في الطابة. اوكي. فانا ايش بسوي الحين؟ بضيف له زبد. الزبد بيبتدي يفتش كل شيء اللي في الطاوله. الطابة، فيسمونه دي جليزنج. نفس الدهن هو عباره يعطي ريحه بعد. يعطيك ريحة. والزبد يفرق عن المارجرين. الزبد الصجي وايد ألذ من الزبد المارجرين. للحين ما تقدر تاكله لأن للحين مو مبهر ولا هو. الحين بس عطينا البصل شوية لون، اوكي. وعطينا الليزر بس لون، ونرد نرجع له دياي. انا البصل ما عرفت يوم عرفت شلون اسوي بيض الطماط. البصل ويا بيض الطماط. لا لوبه ويا بيض الطماط. لأن عندنا هني في البحرين أغلب الناس ما يحطون بصل في البيض والطماط عادة، بس اللوبة. في اللوبة. ايه. شنو أنت أحسن مكون عندك في المطبخ؟ أنت شنو أحلى خضرة تحبها أو احلى خضروات صراحه الفلفل الاصفر، الفلفل الأحمر. الطماط. هذه مثل ما تشوف الحين خلاص الدياي شبه مستوي، البصل شبه مستوي، الليزر شبه مستوي. ما بقول لك انه هو مستوي. اوكي. بشيله على النار. اوكي. الحين شلت الدياي شو اسمه مرتين. بالضبط. الحين بظهره اوكي. اعطيك من الفلفل اسود. اوكي. بحط له في نفس الوقت بحط له طابق. شنو تحب بهذا؟ شنو اسمه ذوك؟ بيبريكا. هو اللي عارفه. زين. كان فيك خيار جيد. ما عندك اشكال في البابريكا. زين. هذه مثل ما هو انا بس بخليه صوب واحد. اوكي. باخذ لي الحين فان
صوص بان بسوي صوص البشاميل. اول شيء حق صوص البشاميل تقريبا حق لتر واحد نحتاج 100 جرام طحين، 100 جرام زبد حق لتر واحد حليب. انا فكرت ان احط بشاميل فيها الطبخه عشان ادمج كل المكونات اللي موجوده في اللي عندنا في الثلاجه بالضبط. اوكي. فهني عندنا زبد هاي تقريبا 20 كم؟ 20 جرام، هاي تقريبا 40 جرام، هذه 50 جرام. باز بنذوب الزبد بسرعة. هذه تحصل. هاي المشكلة الكوب تحترق. ما احترق، هاي زبد. اوكي. مثل ما تشوفه قاعد يذوب الزبد شوي كذا. وابتدي اضيف له هاي شنو؟ طحين. طحين. في انواع من الطحين. طحين عادي، هاي اول بيربس. ايش قادر احط الطحين؟ 50 جرام. 50 جرام. اذا انا مثلا عندي جلاس. هنا الجلاس 240 جرام. اوكي الجلاس 240. الحين مثل ما تشوفه بدأت تصير كأنها عين. هاي يسمونها روب. يعني شنو؟ روب الفرنسي اللي هو البيس حق الصوص. زين عينه مطبوخه مثل ما تشوفها لونها ذهبي. ذهبي نفس البيض. زين. حتى البيض. كأنها لونها لون البيض. زين. شفتوها؟ هني نبي نطبخ الطحين. الحين لو ضفت الحليب دايركت بيصير عندي الحليب يكون كامل الدسم، حليب دسم. تقدر تستخدم اللي تبيه، يعني حتى في المطاعم يستخدمون كريم. انا افضل كامل الدسم لان يطلع الصوص يطلع له تكستشر اكثر. تبتدي تشم ريحته بدأت تتغير. ايه شمها؟ ريحة غير. من تتغير ويبتدي حتى لونه تغير. بالضبط صار في فقاعات. هني بضيف له حليب. اخرى عشان ما يحرق. هاي حليب، هاي تقريبا لتر، فمستخدم نصه. اخلط. هاي ربع. ايه هذه يحتوي ان احنا نقصر على الغاز ولا؟ لا مثل ما هو نار هادية. لو لاحظت من قوتها وايد قوي. بالضبط. انا الحين بعد بعطيه خلطة سريعة. ناخذ ويسك. هني خاطري انا اضيف له هاي شنو؟ هاي. هاي زعتر. مشموم. زعتر. صدق؟ زعتر. زين بدأت تتكثف صوص البشاميل. اذا سوينا بهالطريقه ما بياخذك الا دقائق. انك هاي فلفل ابيض عشان ما يغير لون البشاميل. مثل ما تشوف ما خذانا الحين صارت كذي. ما خذانا الا 3-4 دقائق. هذه هو البشاميل. زين. اهم صار شيء كنا مش بتيتو. اهم شيء الحين شو نسوي؟ ندوق بلا ملح. رجعك. بلا ملح. هل اذا مثلا صارت وايد كلش ازيد بسيط. حليب؟ الحين مثلا انا ابى اطلع زياده نكهه في البشاميل. البشاميل. ابي التايم يزيد، فانا بزيد له شويه حليب. هاي ايش بتسوي لي؟ بتخفف لي السمك بالضبط البشاميل. كل ما ضفت لها بيزيد حجمها الفوليوم. مرة ثانية نجربها. بعد يبي لها ملح. بعد يبي لها ملح. وايد. يبي لها ملح.
اخاف ابوي ياكل من وراي يصير بالضاغط. صانك عنوانك. تطعم الزعتر فيه حبيب كلش. لو كنا نحتاجه اقوى يكون طعم الزعتر نحطه ويا الزبد، لو نحتاجه انه يصير بعد اقوى نطبخه ويا الحليب قبلها ونخليه يبرد وبعدين نضيفه على البشاميل. اخذ تجربه. هذه صوص بشاميل. وين قفشتك؟ لا قفشه جديده ها. لو بس هو لا بس ها يا زعتر لو بس. ذوق. تبي تذوق؟ تعال لا الحياة تعال. لا تحط قفشتك قدامك. ليش؟ ما يصير لان ناس غيرك بتاكل. بس بعطيه والله. انا قاعد اصور بس شافتوني. ايوه تابي تابي ذي. تفضل. مثل ما تشوفها صارت تك. انا هني خلصت. خلصنا استخدام الفرن لحد الان. بالضبط استخدمني فرن ما خذوا لنا وايد. أنا هني- تقريبا انا يعني يوم حسبت الحين اي نعم. تقريبا 20 دقيقة حق الطباخ. والله لو تفكر فيها وانت في المطبخ ما تحس فيها انها حتى مضبوط بالعافية. الترايلر حياك اذا تابي ترى موجود. هاي ضقناه بعد يحتاج لنا الدياي يحتاج ملح. نحط له شويه ملح ببركة حفاظتم. جوز طيب مع البشاميل يعطي طعم. بالضبط. وبضيف له شوي شكرا. بضيف له على الدياي. يحتاج قفش. ننزل الكمية كلها. اوكي. يعني اللي سويته كامل لازم كامل احطه. مو شرط انا حسيت اني بسوي حق 3 فقلت كل ما حطيت زياده بيكون لي افضل. صح. وما يضر مثل ما قلت لك هذه وصفتك زين بدون ما اشغل النار بس بخلط كل البشاميل شيء مع الدياي خلطه اللي سويته. طبعا لحد الان انا اشوف يعني حتى البهارات اللي حطيت يمكن انا مو عندي ما عندي الا ملح مثلا وفلفل. اجن هذه انت عليك انت في البيت شنو عندك بهار استخدمه. صح. يعني هذه وصفه حق اي واحد شنو عندك بهارات انت موجوده عندك في البيت. انا الحين اخر شيء بس بشيكها عشان اعادلها. لذيذه. انا بالنسبه لي لحظه. ذوق خذ قفشه جديده تفضل. تعال متعبي. انزين هاي عندنا الحين الفلفل بنفتحها من فوق. بنخلي الروس نحتاج الروس. اوكي. هذه الفلفله من داخل. هاي فلفله واحده هاي فلفله ثانيه. حاول ناخذ نفس الحجم لان لو تغير الحجم ياخذ منه صح. اكثر. زين اقدر اقص هذه. اي نعم. تبين اقصها؟ يلا تعال قصها او استخدم الحمراء افضل. حمراء. لان نفس الحجم الخضراء صايره زين. زين. طلع اللي داخلها الحبوب. اوكي. زين هذه طلعتها، هاي اللي داخل بعد اقصها. تقدر تقصه لا تقص منه وايد لان هذه فلفل انت تحتاجه. اوكي الحين عندنا الروس. تعجبني. انزين عندك الحين الله يسلمك بنحطهم اول شيء بحطهم في صحن حق الفرن. اوكي.
بكل بساطه. باخذ زيت زيتون، احط فيه زيت زيتون. أحط فيه زيت زيتون. اذا ما عندي زيت زيتون تقدر تحط دهن عادي. دهن عادي. اوكي عندك ملح، تمام. زين حطينا الملح فلفل. احس كفايه يعني. اجين انت لازم تتبل كل شيء، لانك الحين لو ما تبلته وحطيت المكونات فيه بيخف طعم الفلفل، بياخذ الملح بياخذ، فانت ضبطت هني الوصفه تتغير عليك الوصفه هني. أوكي. هاي بحطهم روس الفلفل مع الصحن بس، ونبتدي نحشي نحشي. مثل انا اتوقع دي الطريقه يسوونها اخواننا المصريين اللي هو المحشي. المحشي بعيش، هذه ما في عيش، اوكي هاي في بشاميل بشاميل بصل يزر دياي، ما في شيء عندك زياده. والله طريقه حلوه. زين عندنا بالضبط طلع حق ثلاث. يلا روح بدولة روح هاي كلام زين. كانت ان شاء الله اذا بقى لك شيء. اوكي هاي عندنا حشينا خلاص. اوكي وديهم بس الحين في الفرن. نقدر نحط الجبن الحين او نقدر نحط الجبن بعدين. وانا احس هذه فيها اكثر من حط في ذيك العوده لان بالضبط. أي. فبنزيد في هذه عشان نعادل نقدر الكمية. نحط، انت قلت نقدر نحط عليها اللي هو جبن. بالضبط. انا ما بحط الجبن الحين، لان حطيت الجبن الحين اول شيء بيسيح اوكي ويبتدي يحترق. انا احتاج زين شلون ما خليناه تحت؟ شنو ما خليته قبل ما نحط اللي هو تقدر؟ السوس نخليه تقدر تحط الجبن تحت وتحط بعدين فوق. فنان اي شيء يسوي بالضبط. بالبيت. بالبيت نعم. ودي الفرن. هذه تقريبا ربع ساعة الحين في الفرن. اوف الفلفل شكل. بدا يذبل، بس بنضيف له جبنة موزاريلا. موزاريلا اوكي. والله حتى لو عندكم موزاريلا جبنة بيضة مالحة بتكون رهيبة يعني. اذا مثلا كذا عندي جبن فتة. بوك مثلا. لا كريم تشيز ما اظن يضبط. كريم تشيز لان في نسبة الدهن وايد عالية، تحتاج جبن. فجبن ابيض موزاريلا شيدر تمام. اتوقع يصير. هاي الاشياء اللي تفيد يعني. مو بس تفيد، لها طعم، لها فايدة. اوكي. يعني مو كأي شيء، ساعات في امور ما لها داعي. الواحد اصلا يعني عنده مكونات حلوة، ليش يخربها بمكون ما له داعي في الطبق؟ جهاز جبنة. ايه اهم شيء. هاي عندنا سمك فلفل المحشية دياي بصل ويزر وبشاميل. الحين اي واحد يبي ياكل يقدر ياكل، تقدر تاكل ثلاث بروحك بس- عليك بالعافية. لا بس احنا بناكل. احنا بناكل من مصور. تعال تعال. والله يبين عجيب. حتى الريحة ريحة يعني موزاريلا هي الريحة أكثر شيء قاعد تشمها ريحة الفلفل، لأن الفلفل صار له روستنج في الفرن، فالروستنج يطلع قوة الفلفل، يطلع ريحتها، يطلع أوكي. هذه الأمور هذه يخليها يعني يميزها. يعني طعم الفلفل نفسه بالضبط. الفلفل لكن اللي هو بالضبط. البشاميل اللي مسويه. فأنت تقدر تقول عندك 4 مكونات رئيسية، عندك دياي، عندك يزر، عندك بصل، عندك الفلفل. أوكي. والأشياء الثانية طحين وحليب هاي دائما موجودة في البيت، ما تحتاج انك تروح تشتريهم وتتعنن انك تجيبهم. والجبن ما شاء الله. طبعا انت خليت ذيل الثلاث ليش؟ هنا عشان تسكرهم. عشان اذا تبي تسكرهم بس تقدر تخليهم مفتوحين او تقدر كشكل يعني. بالضبط، يعني حق شنو تقطهم في الخمام وانت تقدر تاكلهم تستفيد منهم، يعني الاكل المفروض ما ينقط. فهذه الواحد نقدر نزيدهم بعد جبن الحين. سمعتوا اشي بسيطة بس شوف شنو سوينا يعني شيء رهيب الصراحة. الحمد لله رب العالمين. خندوق ان شاء الله الحين انطر بنذوق. الحين بنذوق احنا بس انطر، بس اهم شيء ابى اعرف ان كل شيء تمام. احنا خلصنا الحمد لله. اذا عجبتكم هالحلقه سووا لها شير ولايك وسبسكرايب. خلينا نذوق على الكاميرا. يعني الحين بتاكلون ان شاء الله، نتوكل. بتاكلون بس لا تنسون هاي الشيء، وحطوا في التعليقات تحت شنو المكونات انتم اللي تحسونها غريبه اللي احنا نقدر نجرب نطبخها مع بعض. ترسلوا الكومنتس تحت وباكر نجرب الكومنتات اللي انتم حطيتوها.